السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبليني. دومونديتونا من خلال les commentaires تاعكم، bien sûr من خلال les appels téléphoniques اللي تشرفونا بها، les meubles Chaussures. جبنا لكم un nouveau modèle meuble Chaussures made in مبليني. Meuble Chaussures هذا فيه عدة مزايا. قبل الفيديو احبائنا، فضلا منكم اسامة اشتركونا بالقناة. حنا متواجدين بالقليعه، ولاية تيبازا، ونديروا خدمة النقل والتركيب تاع الاثاث حدكم حتى للدار. رقم الهاتف 0662 29 96 58، الرقم تاعنا فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو. مباشرة le nouveau modèle meuble Chaussures مبليني. كما قلت لكم من خلال الفيديو، deux couleurs راهم معروضين في قاعة عرض مبليني، وعندكم le choix de couleurs كما تخدموا le même modèle في اللون الابيض. حنا on a préféré les deux modèles، la couleur beige و la couleur grise، ونوضح لكم بلي تقدروا تخدموه في اللون الابيض. ال meuble Chaussures هذا احبائنا، les dimensions تاعو من الجهة اليمنى الى الجهة اليسرى في 1 متر 10، متر و10، les dimensions تاع ال meuble Chaussures تاعكم. في الجهة اليمنى هاي تلاحظكم عندكم miroir complet، تشوفوه بكم، عندكم un pouf وين تريحوا ليه، plus un tiroir avec glissière. هذه الخاصية تاع الجهة اليمنى تاع le meuble Chaussures كما وضع لكم في la couleur beige. نعاود لكم، الجهة اليمنى عندكم un miroir complet، عندكم un pouf pour s'asseoir، وعندكم هنا un tiroir bien sûr بال glissière. اما الجهة اليسرى، وهي نقول plus الكبير لل meuble Chaussures تاعنا، عندكم une porte كي تفتحوها عندكم ستة les étagères inclinées، ستة les étagères inclinées في الجهة اليسرى. Les étagères هادو عندكم الاعراض، حاجة شابه، يبدو لكم الصبابة تاعكم. غادي نوضحوا لكم le meuble Chaussures deuxième couleur، كيف كيف كيما la première couleur، نفس الخصائص، يختلف اللون فقط. عندكم miroir كبير، هنا درنا لكم un capitonnage beige puisque la couleur تاع le meuble Chaussures راهو في le beige. في la couleur grise، الحاجة اللي تماشى مع اللون الرمادي هو اللون الاسود. درنا لكم البوف في la couleur noire avec un grand miroir، bien sûr un tiroir بال glissière. وهنا نفتحوا لكم le meuble Chaussures، تشوفوا l'intérieur تاعو لداخل، تلقاو باللي فيه ستة les étagères. هادو les étagères راهم inclinées، plus le bas تاع le meuble Chaussures اللي يعتمد ثاني يولي étagère. احبائنا، عندكم les paumelles تاع les portes تاعو يتغلقوا وحدهم، il suffit برك d'appuyer هكذا، الباب تغلق وحدها، يعني ال paumelle t'absorber le poids تاع la porte. احبائنا، ان شاء الله le meuble Chaussures تاعنا le nouveau modèle نال اعجابكم. والسعر، المادة الاوليه، عفوا نسيتها، جات نقطة جد مهمه، مخدوم complet en MDF espagnol، والسعر تاعو 2,800,000، وصلتكم حتى للدار. سعر جد تنافسي، 100% MDF، ما فيش مادة الميلامين. وعندكم le choix de couleurs، لون la couleur beige، la couleur grise و la couleur blanche، 2,800,000، وصلتكم حتى للدار. في نهاية الفيديو تقبلوا احتراماتنا، سلام.